بتعبر عن يأسة مثلا او خلص ما بيحبني الشخص؟ بنفوت بنقول اللي حيتغنى كل شيء مغنى هو الضمير، كل شيء بينحكى هو الريف. حلوة. فهمتي كيف؟ يعني كل شيء حيطلع مغنى، كل شيء حيطلع منا والعكس مغنى. شو؟ يعني الكسرة كل شيء حيطلع مغنى، ايه؟ كل شيء بيطلع مغنى هو شو نحن عم نفكر من جوا. ايه؟ كل شيء بيطلع، كل شيء اخر شيء حنحكي كلمة او هيدا ممكن نلتقى، ممكن فهمت قصدي؟ فهمتي؟ كثير حلوة القصة، كثير حلوة. شو بك؟ شو اللي عطلك كان؟ حبيته بيني وبين نفسي. لا بالعكس كثير حبيت، مش عاطلة هون ابدا. بحس لأنه لما اشوف عينيه ابدا مش عاطلة. انا واثقة بحالي مع شخص، يعني كشخص في مثلا ما بكون واثقة مع شخص ثاني، فهمت؟ سلم.